السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي نديرو بايلا اللي كتجي بنينه غزاله لذيذه، اي حاجه ممكن نقولوها على هاد البايلا وقليله في حقها. خليكم معايا تشوفوا الطريقه والمقادير ان شاء الله. المقادير اللي غادي نحتاجو ليهم هي واحد البصله اللي مشلطتها رقيق، واحد الفلفله حمراء اللي قسمتها على شويتها وقسمتها على جوج، نص قطعته شرائح طويله ونص هكايا مربعات صغار. عندي واحد نص فلفله خضراء اللي قطعتها حتى هي مربعات صغار. عندي زلافه ديال الصدر ديال الدجاج ولا على حسب الكميه اللي بغيتو. عندي واحد المطيشه اللي قطعتها حتى هي، جنباله، الجزر، خيزو. هاد الفلفله اللي قلت لكم قطعتها شرائح طوال، الحامض للتزيين. هنايا كاين القزبور مع المعدنوس اللي مقطعين رقاق. عندي كميه لا باس بها ديال فواكه البحر، وتقدروا ديروا الكميه اللي بغيتو ولو غير شويه يكون عندكم ماشي مشكله. الرز زلافه اللي درتها في الماء، نقعتها في الماء تقريبا ساعه ديال المكنه. عندي زيت الزيتون. العطريه غادي نحتاجو الملحه، الفلفل الاسود، البزار، عندنا شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الكاري، الخرقوم والتحميره، الفلفل الاحمر. هادو هما المقادير ديالنا وندوزو على بركه الله. اول حاجه كنبداو بها هي الزيت. كندير الزيت. اللي ما عندوش هاد المقله البنات راه ماشي مشكله، راه يقدر يديرها في اي مقله، المهم هو انها تكون غارقه شويه. غادي نبدا ننزل البصله، نزل عليها الثومه، شويه ديال الربيع، ونخلي شويه ديال الربيع للتزيين من الفوق. بعد ما تشحرات لينا البصله غادي ننزلو بمطيشه، غنخليها حتى هي تشرب شي شويه هذاك الريحه ديال الثومه. غادي نزيد لي فروي دماغ، وغادي نزيد العطريه. اللي عنده كنور ديال الحوت كيجي غزال، للناس اللي تيبغيو يستعملوا كنور. بعد ما طلق لينا الحوت لاصوص الماء ديالو، ها نتوما كي تشوفوا راه ما زدت حتى شي قطره ديال الماء. غادي نحاول نهز شويه ديال الكالامار مع شويه ديال الكروفيت باش نزين به، حيت ما عنديش الكروفيت اللي ما مقشرش، دونك غادي نحاول ناخذ من هنايا شويه غير للتزيين، واحد شويه وصافي، ماشي شي كميه اللي كبيره، باش نزينوها من الفوق.
صافي. دابا من بعد ما خديت الحوت باش غادي نزين، غادي نحط الصدر ديال الدجاج. كنخليوه باش كيشرب لينا حتى هو هاد العطريه هادي، وكيتشحر شي شويه مع الحوت. دابا كي كتشوفوا بعد ما بدا كيغلى لينا، والدجاج راه ضروري حتى هو غادي يكون تشرب هذاك العطريه وديك البصيله والثومه، غادي ننزلوا بالمقادير الاخرين. نديرو مطيشه، جباله، فلفله، غادي نحرك مزيان. اللي عندها البنات حتى المركز ديال الفلفله حتى هو كيجي غزال فيها، انا ما عنديش، كيطلق فيها واحد البنه خطيره بزاف. ودابا غادي نصفي الرز وغادي نديرو هو اخر حاجه. البنات غير واحد الملاحظه اللي غادي يديروا افوز، انا هافوز اللي غادي ندير هذا اللي الحبه ديالو طويله ماشي بسمتي، انا كناخذ سميتو الهدهد. صراحه زوين كيجي غزال. اللي غادي يديروا افوز كلاصي غادي يديروا واحد الخطوه انهم غادي يغسلوه 3 ديال المرات مزيان بالماء، وغادي يديوه ويجيبوه في الزبده، هكا كتجي الحبه معزوله وكيجي شي حاجه اللي كتحمق غزال. انا حيت هذا كيجي اصلا حباتو كيجيو معزولين وحباتو كبار، ما كندوزوش في الزبده. غادي نحرك حتى كيدخل كينسجم ليا هادشي مزيان، وغادي نزيد ليه شويه ديال الماء حيت راه ديجا راه فيه الماء. غادي نزيد غير شويه فاش غادي يطيب ليا الرز، وغادي تكون البايله ديالي موجوده. دابا غادي نزينها بالحامض. بعد ما زدت القياس ديال الماء غادي نحط هاد الفلفله هكا. الفران راه عندي راه كيسخن، باش غادي ندخلها للفران كنغطيها وكندخلها للفران بلاصه ما كنطيب كلشي، وعاد كندخلها للفران ديك ال5 دقائق ولا 10 دقائق. انا كنطيبها في الفران وكتجي شي حاجه طوب. الاكيد انكم الا جربتوها ما غاديش تندموا عليها.
صراحه حتى التزيين كيبغي الكريفات يكون بالقشور ديالو. انا ما عنديش، غير قلت معليش واخا ما كاينش هذا الكريفات غادي نديرها بداك الشيء اللي كاين. والتزيين راه كيبقى، راه كل وحده كما كنقولوا ديما واللمسه ديالها. صافي دابا غادي نغطيها بالبابي المنيوم ونعاودو نتلاقاو باش ندخلها للفرن. ودابا من بعد ما غلفتها مزيان بالبابي الومنيوم غادي ندخلها للفران تقريبا 20 دقيقه كتكون موجوده. ونتلاقاو البنات من بعد ما طيب ان شاء الله. وهذه هي البايله ديالنا من بعد ما خرجناها من الفران. دابا غير كنزوقوها شي شويه، كنزيدو شي شويه ديال التزيين بالربيع. صراحه خساره اني ما عنديش الكريفات، كيجي التقديم ديالها رائع ملي كيكون. انا كنخليها حتى كتنشف مزيان، كتعجبني ملي كتجي ناشفه. فوالا ها هي دي. بسم الله ما شاء الله كي كيجي الرز، نتمنى يكون كيبان لكم مزيان، راه اكثر من رائع. وبصحتكم وراحتكم، ونتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم بزاف، وما تنساوش جيم او بارطاج. شكرا لكم بزاف بزاف. استسمح.